السلام عليكم. مرحبا. مرحبا سي زاك. ايوا في البارتي تو ما تنساوش البوس والابونمون ولا فاموس كلوشيت باش تجيكم كل نوفوتي كل هو تبارك الله اليوم. هو توا راهو انا خاطر نحطوا اون بريمير نراو قداش يبداو يستناو فينا، يبداو يستناو في الفيديو كي تبداو تهبط. احنا جينيرالمون نهبطوا نهار الجمعه 9 متاع الليل لي فيديو جينيرال هذاك باش يعديوا الويكاند وما يتفرجوا في الكهرباء العجيبه. ديجا نشكروا الجروب نتاع جيلي جي اكس 3 على فيسبوك اللي معناها بالحق لزوا جيلي باش تعطينا الكهرباء نعملوا ليسي. يعطيهم الصحه والله يعطيهم الصحه بالحق. خاطر هذاك هو اللي احنا رؤيتنا في اكتيو 2 انه العباد يكونوا شركاء معنا في هالشانيل هذا. ماناش احنا في واحد. لا وحاجه اخرى، حتى الجروب نتاع جيلي مثلا فما عباد تعجبهم الكهرباء، ما فما دي ديتاي تفوتوا معناها دي ديتاي يغزر لها. ما يفهمش يقول لك تبع الديزاين الورك هي مثلا تبع الديناميزم تبع الموتور تبع حكايه. نرجعوا لبارتي اكستيريور باش يشوفوا لي ديتاي اللي حكيناهم هذوما الكل. دونك هذا المفتاح نتاعنا مكتوب عليه جيلي. وبطبيعه الامر فيه 3 فونكسيون اللي هما اما فيروياج فيها الالارم طلعت زاد هنا ديفيروياج. واذا كان هي مسكره النجم جوست نقعد نازله على هنا البوطون هذايا باش جوست يحلي كان الكوفر بارتي كوفر تاو. هاي سيدي ايش فيها؟ فيها اولا نبداو قبل ما ندخلوا ثم الكاميرا. شوفوا الديتاي هنا وهي اكوموند نسموها الكتريك. دونك عندنا شويه مودرنيتي في الكهرباء هذه. بدايه بالحق. بعد بالنسبه للفينيسيون زاد بي ما راهوش ثم فيسات. هنا ما ثماش فيسات. شوف هنا شفت معناها خدمه باهيه على الاخر. ما نساوش الكهرباء اللي اسامبلي في تونس. فوالا سي امبورطون. فوالا نشوفوا حاجه اخرى او نيفو سوان انهم مغلفين هنا ليليمون اللي احنا ديما نقولوا شبيه قعد بلا شغطاء هما عطاوه قيمه رغم اللي الفيسات هنا قاعدوا ظاهرين. لكن كمام هذيا اسالوي يعطيهم صحه بالرسمي. كمام اسمها جيلي وما تنساش لي شينواز كمام معناها فما كراب شفناهم زاك راهم عاودوا معناها دو مارك معروفين يخليوها صح سيبوزي معناها بربي ثم ان ديتاي خليك هكاك بالضبط. خليك هكاك هنا باش نوري هذه البوز نتاع الماء نتاع لي سويغلاس تاع لونيتاريير باش كي تخدم انت هاكم منين يهبط الماء. فوالا سي بون امورنا واضحه هذول. ريتها انا اون فيت من هنا. هاي نزيد نوري من هنا. فوالا شوف باهي. مادام احنا غاديك باش نشوفوا ديما اللي احنا نحكيو عليه اللي هو كيفاش واحد يغلف الداير نتاع الكوفر من داخل. شفت هاي خدمه والله دو بون كاليتي زاد بلاستيك هو يظل ما فيش طايح الداخل. اما مشكله معناها نحكي لا كمان معناها عاملين هنا مجهودات كبار في انهم غلفوا الداخلين. كمان نحكيو على سيتادين معناها هنا كروس اوفر سيتادان راهو 4 متر. باش نحكيو على حاجه راهو وسوم تاع 5 6 متر وسوم ما بين 45 و50 مليون. معناها نحكيو حاجه لا معناها شفنا دوت رياليزاسيون اليوم معناها ما مش كيما كان بالحق انديبوندامون من كل شيء. من بعد كاليتي بلاستيك تقول لي راهو يابس وواحد هذيك حكيت هذيك موضوع اخر. اما لا فولونتي دو فير كيلكو شوز دو بروبر نظيف حاجه نظيفه خدمه نظيفه. فوالا سي الكوفر سيدي بن سيدي ديجا نشوف السوي دو شارجمون عالي. هذايا برجوليه عالي. شوفوا رد بالك كيفاش عالي. دونك هنا كي باش نهز فاليجه ونطلع نشوفوا هنا خاطر انا في العاده كي نوري جينيرالمون يخلط لهنا فوق ركبتي. تو هنا اوني هوني راهو ما بوتيتر انا نقول زاك باش يلعبوا على البروفوندور نتاع الكفر داخل على الكاباسيتي. وعنده فازه اخرى اللي هو الريجيديتي نتاع الكاس باش الكاسه تحسها صحيحه باش الكهرباء تقعد صحيحه. ساعات لازم نعمل ساكريفيس لازم يكون هوني. دونك السنتور نتاعها الكل لازم تكون عاليه باش الكهرباء تحسها صحيحه. ما كانش بعد تولي تحسها تشفشق معناها بكلها. باهي اما رغم هذاك الكل بيان اكسبلواتي هنا التريتمون باهي. هوني عندي بلاصه على اليمين وعلى اليسار وين نجم نحط حاجه. هنا مش غارقه برشا هي اما موجوده على اليمين وعلى اليسار. هنا عندي الكليغاج نتاع الكفر هنا 320 لتر ماكس
فهمت 300 320 لتر ماكس. فهمت هنا نشوفوه. هنا ما عندك حاجه باهيه انك تنجم الباهي فيه انك تنجم عندك ان تيير دو تيير دونك هنا، وبالطبيعه باش تعمل ان تيير دو تيير. هنا ما فيش لو دوبل بلانشي، اما تنجم تحط حاجات طويل هنا تنجم يمشي مثلا فوليوم دو شارجمون تاع حاجه طويله ولا حاجه تمشي تكبر ما تربح. دونك تصور الكل جلوبال باش نشوفوه كله في بعضه، معناتها تنجم تربح ليسباس. فهمت معناتها تنحي وان بلوس عنده حاجه باهيه في لي زي سي في وفي لي كروس اوفر والكراب هذوما، انك راهو تنحي معناها هذيا كومبليتمون تنحيها وتولي تحط نجم في لي جيت كون فيت تحطهم بالطول بالواقفه نقول واحد صحيح واقفين تحط الفيليجات بالطول. هو هذاك لافونتاج نتاع الكروس اوفر ولي اس يو في العباد علاش ولاو يحبوهم، خاطر العلو نتاعها ديجا متالي كبير معناها اللي موديولابل معناها فهمتني تربحنا الحكايه هذيك. فهمت هنا في نفس المناسبه نشوفوا لي سانتور التالي 3 بوان ماهيش راكبه كهرباء خاطر مازالت جديده وكل، ونشوفوا كيفاش اللون هنا. فهمت برا نمشيو نشوفوا الباب من غاديك ونبداو نمشيو نواصلوا برا. فازي انت من غاديك خليني نبقى نطلع من الشارع هذايا مني نرجع الاشياء هذوما الكل. ها محل مسكره مسكر علينا خويا خويا تفضل. ها باش ننزلوا مالا باش نوريو كيفاش نحلوا. دونك توا تحلت وهذيك باهيه. برا تفضل نشوفوا لهنا في الحله زاك شو الضوء. مالا خليهم يشوفوا الضوء ضربه واحده اللي فوالا شفت محليه. فوالا الكاليتي نتاعو تعرفونا على اي حلوه برشا. خليه عادي يشوفوا في بارتي اكستيريور تاع الكهرباء كاين يشوفوا كل شيء هنا. خلي كملوا. بالنسبه للباب دونك زاك بالحق خدمه فما خدمه لا بالحق معناها تو مثلا اون جينيرال ونعاودوا ونقولوها اللي برشا يخدموا البارتي القداميه وما معناها البارتي الفلانيه معناها عادي معناها فهمت. هنا لا فما خدمه سيميلي كوير رومبوري سيميلي كوير. وهنا عندك هنا سوربيكي اون بلون سيميلي كوير كله فوالا شفت لي فيتر الكتريك هنا فيتر الكتريك امبولسيون في الهبوط برك فتلوا عليه لي شينوا كيك عندهم الجو هذا. وحاجه اخرى زاك شفت البواني بورت من هنا الدخلاني عاملين كي وحده بلاستيك باش ما تشوف شكل لي فيس معناها برشا كراب نلقاو لي فيس ظاهرين من هنا. والله ولاو يلعبوا لنا في الالعاب المغناطيسيه الحقيقه معناها بالحق خدمه حلوه. وهنا شو البواني هنا باش الاوفرتور كرومي معناها ماهيش بالحق حتى الباب كيفاش الكونتور نتاعو كيفاش معمول كله تفرج بالجوان من هنا على السونوريزاسيون وكل شيء. الحقيقه تاع الضوء شفتها كيفاش تحل الباب يراوك فوالا يعطي الرفلي كي تبدا الكهرباء جايه من بعيد وانت حل الباب هنا يعطي رفلي يشوف اللي انت حليت الباب التيلاني. اكتشافات فوالا برا ما خليني نسكر الباب وريني انا خليك كيفاش قاعد ديجا هنا ما ننساوش هنا تاع لو بارلو فوالا مكتوب عليه نحلو ومكتوب عليه جيلي جيلي فوالا برشا عباد خاطر يغزروا لها عادي هذه اما هي راهي اون فيت الجي نتاعهم هما ماخذينها عاملينها فاز هكا مزيانه. هذايا دونك بالنسبه انا كيفاش قاعد هنا القاعده و ديجا اما تحسها نتاع اونفون اكثر منه كبير خاطر ديجا حتى النيفو اسيز الاسيز قصيره تشوف فيها انا قاعد تو ماك ظهري لاصق في الوحده واصل لهنا. دونك هنا وكاني الكرسي الاسيز نتاعو قصيره نتاع صغار ماهوش تاع كبار اكثر صغار من اكثر منه صغار كبار فهمت. ونشوف زاد هنا الريجلاج انت هذاك كنت عامله هكا ديجا معناها تشوف اللي انا ليميت رغم اللي ثم لومونيير هنا معناها كان نحب نقعد انا لازم نقعد هكا فهمت معناها دون لو سونس دار خاطر صغيره كمان صغيره فوالا شو نقول لك معناها اون بو با نطلبوا منها حاجه اكثر من هيك. اما الصغار خموا فيهم في حكايه فوالا اللي برشا زاد ما نلقاوهاش في برشا كراهب ما نلقاوهاش هنا اليو اس بي ما نلقاوش فوالا شارجور دونك تشارجي تليفونك وحاجه هنا وتابليت تنجم الصغار كي يبداو عندهم حاجه كيما هكاك ايوا عندك هنا زاد فيت بوش صغيرون فيت بوش صغير زاك اومونيير ما تنساش الخدمه لي سور بيكور ليزوفيكس والدنيا كل موجوده فيها. هنا كيفاش ركبوا هذه دونك اون فيت هنا تركب كيما كيما عملت انا فوالا هذاك واللي يقعد الثالث
ينجم يحط سنتور نتاعو تولي 3 بوان معناتها تنجم تنحيها كومبليتمون باش اذا كان مثلا ما تحبش تستعمل في الاسبري هذاك الاولانيه كما شفتوا كما عمل زاك فوالا وتخليها الفوق ما تخرجها كان وقت اللي يطلع الثالث اللي في الوسط ان تخوازيام باساجي. وعندك حاجه اخرى باهيه يعملوها انهم يدخلوا لداخل فوالا دونك هنا ما عندكش مشكله في انك ياخذوا خارجين يوجعوا ولا تنقل ولا يعني هو هذاك البلوز امبورطون. حاجه اخرى ذاك شو معناها الخدمه في الكريسي سور بيكور رومبوراج لهنا تفرج معناها باهي حلو ليزوفيكس لي روبوستي تفرج السور بيكور نتاعهم. هنا عندي لي مانتيان هونيا ومعناها واسيستي باهي جلوبالمون باهي والكرسي زاد شو الكاليتي نتاعو فوالا هذاك كيما واحد يطيب له مقرونه كذابه. لا بالحق معناها هذاك هو معناها تستغل شنو تعرف تعمل باش تجنقلها صحيحه معناها فهمت. بون هنا ما ثماش كليراج في الوسط فهمت ما ثماش دونك نمشيو نشوفوا لا بارتي القداميه برا ورينا الى الامام. فوالا البارتي القداميه زاك كيما نشوفوا معناها التريتمون كيف كيما التالي كيما القدام عندك غومبوراج في الكود هنا المرفق نتاعك كيف هنا الكاش كاش يكرول هنا باش ما يتشافش معناها وكيف جيلي اللوغو نتاعهم بوطون امبولسيون كيف السور بيكور اللي هنا موجوده الكروم من هنا معناها باهي بلاستيك معناها بون كاليتي ماهوش شكل دور فوالا هذاك خاطر كان يبدا خفيف شفت كي تسكر الباب زاك تسمع التربيقه نتاع الباب ولا ساعات البوني تحسها جات معاك صحيح فوالا دونك عندك هنا دي بوش من تحط اوراق ولا دي فيد بوش فوالا وعندك هنا تهز لك ايتر ونص حاجه باهيه زاك لهنا كبتيتها انا اللي هي فما بارتي تنجم كل تنجم تقول فيد بوش مي الاكثرين نتصوروا استعمال نتاع بارابلوي عرفت اللي تلمها تحطها لهنا هكا دو كوتي باش ما تحطيش على الموكيت تبلك الموكيت ولا حاجه صحيح ولا كان تحلق دينار تيح غادي فوالا ما يبيعش ما تقعدش تلوج عليه بعد تبدا سيرتو 5000 هنا ولي بوتاغون صغرونا بون تهز لك هاكا الكتاب الكارني دونتروتيان نتاع والمانيوال والاوراق فوالا سينو فوالا جلوبال خلينا نوريهم من هنا وانت اطلع ايوا هات هنا دونك فوالا شنو نوريهم هنا من البارتي كوندكتور على خاطر مهم برشا اغزر اللي حكيت قبيله في الاكستيريور حكيت لهم على فاز الديزاين صحيت على خاطر الفورمه نتاع الباب كي يتحل باش نوري جوست من هنا تشوفوا الباب كيفاش فورمته كي يتحل هذاك حكيناه على الريجيديتي دو كاس اللي هي حكيناها زاد في الكوفر من تالي على الحكايه نتاع كيفاش اونريجيديفي الكاس. باهي الكرسي هنا الريغلاج اون اوتور نتاعو هنا اهو دونك فوالا نشوفوا كيفاش ذكي ولا ذكي وعندك ريغلاج تاع الدوسيي اللي هو غاديك نشوفوا زاد كاليتي تاع الكرسي في حد ذاته تحفنا برشا معناها كي ندور من هنا باش نشوفوا الكرسي. وعندي حاجه اخرى مهمه برشا اللي هي الكونتر بورت هنا ايش فيه ترى شوفوا هنا عندي لي فيتر الكتريك الاربعه لي كوموند نتاعهم هنا الفيروياج يمين يسار هنا نسكر على الصغار باش يطلعوا ويهبطوا لي فيتر الكتريك هنا نشوف الفيروياج نتاع الباب في حد ذاته شوفوا هنا كيفاش عملوا لا لي ديتاي. باهي هنا عندي ريغلاج تاع لي ريترو يمين يسار هاهما هنا كيف عندي ريغلاج تاع السيت دي فار هاك 1 2 3 كلي نعرفوها 0 1 2 3 هاي هوني وين نحط الكارتة مثلا تاع بياج ولا تاع باركينغ باغ اكزومبل هنا بالطبيعه نتاع عندي بلايصه نخبي فيها حاجه باكو بسكويت مثلا شكاره حلوه مثلا والله كيف زيت هذوك والله لو خايبين والله تو باش بو فيغ بليزير للصغار واللي حكى عليه هشام الشهر الاخر اللي هو هنا جوست هنا حبيت نحكي على حكايه لاسامبلاج اللي في تونس باش نوري هنا ان ديتاي على خاطر راهو النيفو نتاعنا في تونس مازال ضعيف شويه كمان شوفوا هنا ليسباس اللي قاعد ما بين الحرف مغادي والحرف هنا
شوفوا هنا دونك نشوفوا هنا اللي ان شاء الله معنا ان شاء الله تونس قاعده تتحسن بشويه بشويه مع وليز زاد توا وكل قاعدين يعملوا في محاولات مش خايبين. باهي برا نمشيو تويك ورينا غادي شتم. هاي حلنا لاكودوار العجيب. لاكودوار العجيب. فوالا غارق كوميم غارق. اما ماهوش ريفريجيري. هاي صغرون باهي نحطوا فيه حويجات ورقات ستيلو كذا. هاي تشد بيه هذاك تنحي بيه الفيزيبلوات. باهي اما كوميم الي بيان تريتي صحيت. رجع شد بقعته. اي رجع شد بقعته ما يقدمش ما يخرجش. اللي فيكس هنا عندنا ديرونجمون. فوالا هنايا دو بورت غوبلي كيف عاملين هكا الريفيتمون اللي لوطا واللي تنجم تنحيها هكا الوحده هذيك فوالا تنحيه من غادي فوالا باش تنظفها الكلها وترجع. وهذاك اللي نحكي لكم عليه هشام باش ما تشوفش الفيسات. دونك رجعوا هشام باش اون ميور فينيسيون ونظافه فوالا. لا باهي حتى في النظافه باهي. لا وتغسل باش ما تقعدش لكش الماء لهنا وكل شيء. اما عجبتني حاجه اللي الفورمه نتاعو رغم اللي هو بورت غوبلي اي ماهوش مغزى بعديك الليني هذيا تعمل هكا تك تمشي تجي لهنا تتكلم في التابلو. بعد ضحكتني فازه كيفاش يخدموا خدمه من النوع هذا. باهي باش نطلع انا تويك باش نشوفوا يا سيدي باش نشوفوا مع بعضنا لي ديتاي الكل. باهي نجيو هنا اش عندنا. الحاجه الاولانيه عندنا لو مود سبور. نجم نبدل المود تولي كي تطلع اكثر في اللي تور لي رابور يتبدلوا في صح. خاطر سي في تي ما نساوش تو نحكيو عليها بعد شويه في الروت. هنا عندنا ديسنتيل كنترول معناها كي تبدا هابط في هبطه تبدا هكا بونت صغيره تخوف تنجم كي تنزل عليه هو فات يعمل فران موتور وحده سورتو في اللي بيست الصغار الاكثريه مالغري اللي هي مش معموله للشيء هذاك. اما كوميم ينجم يعاونك كي تبدا بونت باهي تنجم تعاون. هذا اليو اس بي هذا ابار لا بي اس عندنا اليو اس بي اللي هو تنجم تو ديزاكتيف وقت تدخل بها اون فرود. ما هي بتبيع مش معموله للفرود. هنا اللوفيي نتاعنا نتاع الفيتيس شو محليه كيفاش مخدومه اوريجينال تحس. صحيت. باهي نشوف هنا بالنسبه للتوسكي عندنا بور يو اس بي دوني اللي هو بعديك نوريكم كيفاش نركبوا التليفون عليها. عندي بريز 12 فولت غادي ونشوفوا ان رونجمون اللي هو محترم على الاخر معناها يعني وفيه هيك الكيل غريب شفتوا كيف زاد هو يتنحى بالشوكه وتبزع قهوه ولا شوكولاته تذوب ولا حاجه تغسل. وشو فما البلايص نتاعو وين في فيكسي ما يقعدش يمشي ويجي. فما فوالا 1 2 3 اللي هما موجودين هنا بشويه اكزاكتومون. فوالا برا سيدي نطلعوا توا الفوق شويه. ثم سؤال خطريناه على الجروب اللي هو هل الكليم اوتو ولا ماهيش اوتوماتيك. باهي لا كليمازاسيون اوتوماتيك شنو معناها؟ معناها الي انتيليجونت. في الكهرباء هذه وين الانتيليجونس نتاعها باش نقولوا هل هي كليم اوتو ولا مش كليم اوتو؟ انديبوندامون من الريغلاج نتاع وانه يعطي انديكاتور دو تمبيراتور وكذا هذاك الكل. لا الانتيليجونس نتاع الكليماتيزاسيون راهي في البوطون هذايا. وقت اللي يعمل ديجيفراج اوتوماتيك وحده تعمل له هكا يخدم الكليماتيزور ويعمل ديجيفراج نتاع الباربريز وقتها هذاك هو الاوتوماتيزم اللي يلوجوا عليه. تو ني با اوبليجي باش تخدم انت الكليماتيزور وتنزل على البوطون هذا وتطلع في النيفو نتاع الفونتيلاسيون. خاطر كتبدا مانيوال في الاصل كيفاش تعمل جيل المود وقتها تحط في المود هكا تبدا تبدل انت في المود. فوالا تحب باش تعمل ديجيفراج اي باش تبدل تعمل ديجيفراج. اور هنا عندك اون فونكسيون ديريكت اللي هي نتاع شنو نتاع ديجيفراج نتاع الباربريز. هذا هو البوطون اللي يرد اسكو الكليم اوتو ولا مش اوتو. راه وكا. اما نلاحظوا حاجه هنا انه ما ثماش لا فونكسيون اوتو اللي اصلا تعمل لا جيستيون نتاع لا كليماتيزاسيون في الهابيتاكل اوتوماتيكمون. هذاك علاش النوع هذا هشام نتاع لا كليماتيزاسيون ما ينجم يكون كان سيمي اوتوماتيك. وهذا ديجيفراج نتاع
lunettes arrière plus les rétros ديجا وهاكا صغيره الواحده هذوما في الصغيره هذوما باش تفهموا قلت علاش تسالوا بتيتر علاش زوز هكا تاع اللونيت اريير ولا الغيترو صحيح باهي من بعد نمشيو للبوست سكو حاجه مش موجوده في كراب اخرين زاك اي انا هنا الديستيناسيون تاع الكهرباء هي اللي تاعكم هنا نشوفوا زاد لي في هنا مغبغي كانوا مغبغي ما بين ميتال ومغبغ شفت معناها سي دي توش صغيرين باهي عاملين ديزيفور عاملين ديزيفور فما انا عجبني رغم اللي كله بلاستيك ما فما خدمه ومعناها بلاستيك مزيان بشكل الفينيسيون نتاعو باهي ما فماش ساعات تلقى حرف نتاع البلاستيك كي خرجوه من المول ولا حاجه تقعد مثلا هنا شفت هنا مش لو ميم زي كيما وقت اللي تمشي تاكل حاجه بنينه عند مماتك عرفت الفازه هي بالضبط هكا اللي تاخذ وقتها في الترتيب عرفت كيفاش حتى كان هذا الفطور لا ساعتين 4 سوايع اخرين باهي بالنسبه للبوست هنا اون فيت فيه لي فونكسيون الكل ما فيش الار دي اس خاطر كي يبدا البوست يتسمى جلوبال راهو ما فيش ار دي اس وقت اللي يبدا فيه لا مونسيون في الريفيرونس نتاعو او يولي اسمه اوروب هي اللي فيها الار دي اس الاخرين ما فيهمش البلدان الاخرين تاع العالم راهو ما فيهمش دونك عندك ميوزيك عندك الفون عندك الدنيا كل هذا باش ترجع للمنيو برينسيبال وهكا كهربتنا موجوده شوفوها هون انا حتى كيما تبدا في وسط الكهرباء تبدا تنجم توصل فهمت وعندك ديما هنا لافيشاج نتاع نتاع لي فونكسيون الفوق تاع الكليماتيزاسيون وكل بالطبيعه هنا عندك المود باش تفهم شنو باش تعمل الكليماتيزاسيون البلوتوث حاجات كلهم عندك معناتها تشوف ترجع هنا بالطبيعه السيت باش تعمل تو سكي هنا لي ريغلاج تاع الكهرباء كيف تحس باهي معناه مش غايبه لا معناها باهي لي تخي ما تطلبش منه حتى نحطوا اون فيديو تنعملوا لا فيديو سبيسيال للسيستم بيدو كيفاش نكونيكتيو عليه التليفون سيباريمون نعملوه بعد هنا بطبيعه الامر عندك المنيو نتاعك تنزل هنا منيو ترجع للمنيو برينسيبال بعد هنا اللي مش لابس السانتور نتاعو هاكا باسنجر مكتوبه بي على باسنجر دونك لو باساجي كي ما يلبسش السانتور تقوم تصيح وتعيط الوارنينغ هنا نشوفوا لي زوي كيفاش عاملينهم في الجلوبال من غاديكا من اليمين شوفي كيفاه هشام على اليمين غاديكا وعاملين تاع البلار اللي خرج البلار هو هذاك دي جبريل البلار من هنا هو هاو لهنا ثم واحد اخر غادي ثم واحد اخر هذاك اون فيت اللي بعدك انت فوالا من هنا صحيت ونشوفوا هنا كيفاش عاملين دو معناها ومن بعد جايين عاملين هذاك هنا باهي نشوفوا الفولون العجيب الفولون العجيب فيه ميبلا تحب هو الميبلا اكثر تعمل ديستيني للفواتور سبورتيف فوالا ومزيان ما قلت لك يعيشوا فيك في فاز ريغلاج الموتور بركه اي المانتيام نتاعو باهي زاك خشين معناتها تكبش ومحلاها هذا كل سي بيان في سبورتيف معناها انا شخت عليها عجبتني خلينا نسمعوا تذكره الباب صافا هايله ان شاء الله تدوم في الزمن وكهو هذا هو لو بلوز امبورطون باهي انا باش نرجع شويتون هكايا باش نوريكم جوست لي فونكسيون هنايا بالطبيعه اللي ريتوه غاديكا الكل اللي غاديكا لي فونكسيون هذوكم الكلهم هما بيدهم موجودين هنا عندك المود بالطبيعه هنا هزان وتعليق التليفون بالطبيعه هنا باش تعمل ميوت وهوني باش تبدل او نيفو تقوي وتنقص الصوت هكا معمول وهنا عندك زاده باش تبدل يمين ويسار الشانات مي هذايا حلوه باهي البارتي ميديا من هنا صحيت من بعد عندي منا لو ريغولاتور دو فيتيس والليميتور دو فيتيس معناش نعمل في الليميتور باغ اكزومبل الكيلومتراج ماكس سي 70 كيلومتر في الساعه نجي نحط 70 باش كي انا نجي نفوت هي تزمر لي تزمر ولا حتى كي تكسيليري ما تجاوبش صحيح تقعد بلوكي في الفيتيس هذيك وهي علاش اون فيت على خاطر بور تيفيتي مشاكل انك تتشد رادار تتشد وتسرح هو شنو هو الليميتور معناها انت ساعات غير ما تشعر بروحك تبدا سارح وتخمم ساقك ترزن على الاكسيليراتور وتلقى روحك في فيتيس تقول شبيني نجري هكا الوغ كي تعمل ليميتور حتى كان تزيد ساقك ترزن على الاكسيليراتور زاك معناها الفيتيس ما تجيش تقعد ديما ليميتي في الفيتيس هذيك اكزاكتومون باهي هنا شنو اللي هو فيه لالوماج اوتوماتيك دي فار شوفوا هوني وعندي بطبيعه الامر الشيره الاخرى هنا بطبيعه الامر اللي نعرفوه نتاع لي زيسوي كلاس اما نشوف هنا قدامي تو اللي بيه الفايده واللي يشيخوا عليه الناس الكل اللي هو لو كومبيني دانسترومونتاسيون دونك باش نحكيو فيه هنا كيلكو ديتاي باش نحط انا هكا نشوفوا ديجا لي زيغوي كيفاش يعلو
شوفوا داخلين هنا كيفاش كرومي شفت هو ان بلوس يلمع الكرومي اي شفت كيفاش تاع مونجيلا حلو دونك هنا هاكم شفتوها دونك عندك حاجه هنا باش نوري جوست حاجه مره اخرى اللي هي نتاع لا بريسيون دي بنو دونك هاي ان فيت ما فيهاش لافيشاج كيما في الكراهب الاخرين اللي يبداو كل عجله قداش البريسيون كل هي تعمل ريجلاجك نتاع البنوماتيك تحطوا ازيرو مريقل يسوفي اي وحده فيهم نقصت بدات تنقص فما هو انت موان ليش اللي يقول لك راهي البريسيون نقصت دونك انت تو اوبليجي باش تشوف ما هي العجله اللي صح تم تفيريفي لا جاي الاربعه انت وقفت معناها هو اعز حاجه هذيك بور هنا زاد نشوفوا كيفاش الفون بلو كما قلت فيها لا بي اس لو اس بي شوفوا غاديكا لو بي دي هاكا زاد شفتوه سيغمون شوفوا فوالا هاكا الانسترومونتاسيون كامله قدامكم فوالا بعد عندك حاجه اخرى هو راهو ساعات علاش ما يحطوش خاطر هذا سي ان بو كومبليكي ينجم لا يولي سوفيستيكي تولي اغلى تنجم كهرباء كي انت تبدلها لافيشاج اللي هنا تحط لك لي بريسيون وكولور الدنيا كلها يولي اغلى معناها معناها ماناش باش نجيو كمان خاطر سومها يدل على هي شنو فهمت معناها السوم في تونس ما نجموش نطلبوا منها اكثر من هيك صحيح اي معناها سي نورمال حاجه اخرى زاك باش نرجع هنا هاكا الريكلاج يتعملوا هنا هاي وحاجه اخرى برشا عباد يدخل ستاسيون سيرفيس يبدا يلوج بوشون دو ريزرفوار منين مش عباد ديما نذكروهم اللي هو الفلاش هذيا راهي عندها سينيفيكاسيون تاعها اللي هي راهي دو كوتي غوش معناها كوتي كوندكتور من غاديك تعبي البوشون دو ريزرفوار نزيدوهم عاد احنا هي هما صرفنا انه كمان التونسي ديما يحب انه ثم المانومتر تاع الماء وها هو المانومتر تاع الماء بالحق هذه الكهرباء تصلح بالتونسي شيخ عليها التونسي امور واضحه باهي خلينا نطلع الفوق باش نوريو حاجه لهنا اللي هي لو ريترو ريغلابل هنا عندي حاجه اليوم لي كوموند نتاع الكليما نتاع التوا هنا كيف تاع الضوء اسكو يشعل كي نحلوا البيبان ولا لا دونك هنا هاكا يشعل اخضر حليت وهو ليد فوالا سينون كي تنحي فوالا اما شعلنا اللامب دو ليكتور دونك كي تشعلوا سيباريمون فوالا اما يظل لي موش كافي الكهرباء كل برجولي ما اذا خاطر البارتي هذه بركه باش تقعد لافون بركه هو سوري دو يحطوا واحد في الوسط ولا التالي فوالا هنا ما ثماش ميروار دو كورتوازي سي دوماج فوالا سي دوماج خاطر الاكثريه الكهرباء تمشي عائليه على الاخر دونك حتى هوني ما ثماش معناها كهرباء لا هي نسائيه لا هي لا على اليمين لا على اليسار مرة تفكر راجلها هذيا تولي ولا تقول له لحظه ما تقدرش وراك خلينا نوزن الروح اما سيستم اوديو هشام انت قبيله جربته قلت لي اللي هو باهي ديجا عندنا هنا عندنا 4 haut-parleurs وزوز تويتروات فوالا لا وحتى الصوت تحفون معناها الكاليتي نتاعو كاليتي تحفونه وهذيك الكهرباء قاعده ترولي معناها الموتور والحس نتاع الموتور وتسمع فيه معناها بربي ترحرك لنا الموبيلي الوسطاني هذا خلينا نشوفوا كيفاش اسكو ريجيد ولا ليه شويه هنا فما شويه هنا تحريكه جايه ما باهي شفتوا هذا باهي نستدعيكم باش بطبيعه تنجموا تشوفوا لاسامبلاج نتاع سوسه كيفاش في المعمل نتاع سوسه جيلي معناها متركب في الجي سي 6 هذه كان جاتنا الفرصه ان شاء الله باش نعملوا نصوروا المعمل وين لاسامبلاج ماناش باش اون فا با ايزيتي ا لو فير باش نوريكم كهرباتكم كيفاش قاعده تتركب اكزاكتومون حاجه اخرى زاك في التوا توا باجيه فوالا شو التوا كيفاش مع الفيتر هذا ديجا ينقص من اللوميير وقت تبدا معناها الشمس قويه ولا حاجه ينقص حلو فهمني كيفاش عجبتني الفازه معناها حاجه حلوه فوالا يمشي وعنده فازه اللي ويتحل ابروبو في بالك اللي هو كي بوزيسيون شفت معناها توقفوا في البوزيسيون اللي تحب عليها فوالا باهي اجا نهبطوا باش نوريهم فازه خلي محلوله كيكه باش نوريهم فازه من برا اللي هو الكهرباء فات البلار طب في كهرباء اخرين ثم لا فونكسيون كونفور دونك سكر انت الباب باش هو شفت كان الشباب كيقعدوا محلولين ما يطلعوش اما هو بار كونتر يتسكر يسوفي تنزل على البوطون هذايا ترى نشوفوها تسكرت البيبان الكل مسكرين مسكرين انا نسيت لو كونتاكت يشعل
نزل لنا ميساج. خلينا نكملوا معاهم، خلي يعيشوا معانا. تفا سي بون. هاي سكر ترى. هاي شوف جواري انا هكا. فوالا تسكرت. اوكي تسكر معاها لو توا. أول مرة توفى لا بارتي انتيريور تاع الكهرباء لبرا. هاي قولهم باي باي. مشيتوا نسوقوها بالحق. باي باي.